نصب الحرية مهدد بالسقوط. الخبر هز الوسط الثقافي والفني العراقي وحتى السياسي. هذا النصب يعود لجواد سليم الذي له منزلة في الفن تماثل منزلة الجواهر في الشعر. النصب الذي مضى على إقامته نصف قرن يعاني من التصدعات بسبب الانفجارات الكثيرة التي حدثت بالقرب منه، وبسبب مياه النوافير التي أقيمت في ساحة النفق تحته. ارتأينا أن يكون تأهيل كامل للبناية. قد نحتاج إلى بعض الأعمال التي تقوي وتثبت الأعمال النصبية. النصب الذي يتوسط بغداد زاره مؤخرا خبراء إيطاليون ليعطوا توصياتهم التي صدرت منذ الدقائق الأولى لرؤيتهم النصب، فحذروا من سقوطه في حالة عدم البدء فورا بإعادة تأهيله. علينا أن نعود إلى المخططات الأولية للنصب. هذا النصب كبير وعريق وهو مهدد بالسقوط، ويجب إعادة تأهيله بأسرع وقت ممكن. النحاتون العراقيون الذين يعتبرون النصب أكبر شاهد على روح التحديث العراقية الممتدة من السومريين حتى اليوم قالوا إنهم دعوا الجهات المسؤولة إلى إنقاذ النصب واقترحوا الحلول منذ سنين عديدة، مع إصرارهم على أن لا تقوم بهذه المهمة أي مؤسسة عراقية. ما يكفي الشركة أن تعطي توصيات، لأن هناك صعوبة بالتنفيذ. لأن احنا الاختصاصيين واللي يستطيعون أن ينفذون ما عندهم ذيك الخبرة. التفجيرات والمياه الجوفية شنت الهجوم الثاني على النصب، أما الأول فقامت به ميليشيات حزب البعث بعد الإطاحة بعبد الكريم قاسم، حين حولته إلى هدف للرصاص الذي لا تزال آثاره باقية حتى اليوم. ماجد عبد القادر، العربية، بغداد.